السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبيباتي ومتابعين تاوعي. اليوم جيتكم بالقصة هذه. المهم انا وصاحبتي، خطرة انا وصاحبتي يعني تعرفت، هي صراحة هي اللي تعرفت على واحد في التليفون، على حسب ما تقول هي انه وليد فاميليا. هي قررت باش يعني يجي يشوفها، المهم يتلاقاو ويتفاهموا ويشوفوا بعضها. هي شا قالت لي؟ قالت لي خفت نروح وحدي ولا غير تروحي معايا يعني. المهم صراحة أنا البنات غاضتني يعني، قلت معليش السيد ناويها نروح معاها، بالك على ربي يتزوجوا ونتهناو منها. المهم البنات أنا قررت أني في هذاك الوقت أني نروح معاها ما نخليهاش، قلت بالك يتزوجوا المهم نتهناو منها وصاي. أيا تلاقينا بيه الحق شباب ومربي. أنا بالنسبة لي شفته شباب ومربي صراحة يعني. البنات رانا ندورو، أنا ندورو من 8 تاع الصباح وهو يدور فينا رجلينا طابو يا البنات، قسما بالله لا رجلي أنا وحدة يعني عييت مع من 8 تاع الصباح حتى لحقنا 2 تاع العشية وحنا ندورو. المهم البنات أيا ومن بعد ما نكذبش عليكم أنا عيني دارو تعوروا من الجوع وحشمت نهدر صراحة البنات، خفت نقولهم نروح نفطر يفهموني طماعة ولا حاجة كيما هاك، ولا هو يقول طامع فينا، طامع فيه، عفوا طامعين فيه، فهمتوني البنات. هي قلت خليني نسكت، وإلا أنا نروح نفطر مشكلة، parce que أنا حصلت عندي في هذاك الوقت كنت فقيرة صراحة يعني البنات. هذاك الوقت كان عندي حق 2 طرونشات تاع بيتزا برك، هذا ما كان. هذه هي البنات. هيا زدنا شوية قلنا زعما نتمشاو معليش خلينا، قلنا ما هيا هو زاد شوي قال لنا زعما ما جعتوش. انا عينيا تحلو كي قالها، ما نكذبش البنات، parce que خلاص جعت وراح فيا بقاش فيا الحال، فهمتوني. ايا عيني تحلو، صاحبتي قالت له لا لا لا, لا عادي. هي كلبة كانت déjà تغمز فيا يعني وتقول لي انا دخت من جوع من الصباح حتى القهوة تاع الصباح ما شربتهاش، وهو قالت له لا لا لا, لا عادي. راك تشوفوا البنات. المهم الصباح قالت لي انا الصباح ما شربتش القهوة، قلت لها ياه. جات على 7 هي مسكينه لعندي. المهم هي قالها باين فيكم جعتوا، قالها لها زعما، قالنا ارواحوا تبعوني. قعدنا في واحد كيما يقول لك الكراسة في جنينة البنات، قال لنا شدوا دقيقة ال cartable دوك نجي. انا ما نكذبش عليكم البنات، حنا حسبناه استاذ بهذيك ال cartable وقع. قعدنا ساعة بعدها جا هاز قرعه نتاع كوكا، بصح ما فيهاش الكوكا البنات، فيها الماء عمرو من واحد القهوة ما تاع الشرب البنات. وشد هذيك ال cartable وفتحها وجبد واحد الصاشيه. المهم البنات هيا وجبد لنا واحد الصاشيه فيها كسره فطير، عطانا morceau حسبهم يا البنات والله غير 3 يا البنات. انا وليت ناكل فيها ونفوت بهذاك الماء. سكتوا برك يا البنات. كي قالت له زعما غير باش قالنا زعما ما تحشموش، فهمتوني. بعد قال لنا حتى ال dessert جبت لكم حقكم، ها الا درت حسابي جبد 3 حبات مدارين. حسابي يا البنات، وحق ربي الا حساب انا ناكل ومخبيه هذيك الضحكة. وجاب كشمه تاع البلوطه البنات، باش نموت بالضحك. المهم البنات انا كنت مخبيه كلش، كنت مخبيه هذيك الضحكة، كنت مخبيه هذيك الحسرة. المهم البنات انا مين جبدت هذيك الكشمه تاع البلوط ما نكذبش عليكم، صاي كي نقولكم انا لتما خلاص دخت، شديت الضحك بالسيف. عمري ما كليت البلوط ذاك النهار، كليت وعينيا مغرغرين بالدموع البنات، قسما بالله ما نعرفش كيفاش داير هذا البلوط ذاك النهار. عرفت البلوط، خال البلوط، ناكل ونضحك يا البنات، وانا نمكل عينين مغرغرين مخبيه كلش. المهم وزيد جاب الموس يا البنات احتياطا تاع الكوبونغ هذاك اللي صغير، يقشرنا في البلوط ويقول لنا كولوا كولوا باش يولي يعيش وملح. حوجي. المهم البنات الملح، قلت في قلبي ملح جلدك ان شاء الله. المهم بعد كي جا رايح قال لنا عندكم، المهم البنات كي جا رايح قال لنا عندكم الصرف بتروحوه. المهم هنا البنات قال لنا زعما عندكم باش تركبوا تروحوا الصرف ولا لا؟ ايا انا واش درت، خزرت فيه وقلت له هات هذيك الشاشيه تاع البلوط اللي بقى نبيعوه ونركبوا بيه، وين راح نطرطق بالضحك. المهم الطريق complet يا البنات، وانا نبزق على صاحبتي وهي ميتة بالضحك. هذه هي حكايتنا حباباتي تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. اعطيوني حكايتكم، اعطيوني صوالحكم هكذا في تعليقات ورايكم في هذا الفيديو. هذه الحكاية طريفه منقوله صراحة البنات. المهم نقول لكم ما تنسوش like واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ان شاء الله يا ربي تعجبكم هذه القصص اللي راح نحاول اني نديرهم.